مرحبا وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. أنا روبا. إذا أول مرة بتتابعوا قناتنا، حبيت اليوم إني شارككم وصفة كتير سهلة وضرورية بأيامنا هيدي. هي أقراص السعال أو المحاربة للسعال والبلغم والإنفلونزا، وبتقوي المناعة. ولنحضره نحن عايزين كوب من السكر، نص كوب من المي، ربع ملعقة صغيرة من القرنفل المطحون، ملعقة صغيرة من الزنجبيل المبروش، ملعقة صغيرة من برش قشر الليمون، وملعقة كبيرة من العسل، وملعقة صغيرة من عصير الليمون الحامض. أول شي بنعمله بطنجرة بنحط كوب السكر مع نص كوب من المي، بنولع تحتهم النار. نار تكون هادية، ما تكون كتير قوية عشان ما تحرق السكر دغري. بساعدهم بحركة على الخفيف، ما بقوي ايدي بالتحريك عشان ما يطلع السكر على داير الطنجرة وينشف معي. وبس يبلشوا يغلوا رح ضيف عليهم ربع ملعقة من القرنفل المطحون. أنا طحنت القرنفل بمدقة الثوم، بس أكيد مدقة جديدة ومخصصتها بس للتوابل والبهارات. بضيف عليهم الزنجبيل المبروش وبرش قشر الليمون والعسل. بحركهم مع بعضهم شوي ولا اتأكد انه داب السكر والعسل وكله مع بعضه. وبضيف عليهم الليمون الحامض، وبخفف النار وبتركهم يتكرملوا مع بعضهم لمدة 10 دقايق. وأكيد كل شوي بطلع عليهم عشان ما يحترق السكر. بس نشوف اللون صار أشقر أو ذهبي، وباخد شوي بالملعقة وبحطهم على ورقة الزبدة. بتأكد انه جمدت عندي الحبة دغري هني بيجمدوا. أخدوا معي 10 دقايق على القد لحتى صاروا جاهزين. وهلأ عم بسكبهم على ورقة الزبدة. بجرب قد ما فيني ما كتر كتير بالملعقة عشان ما يطلعوا كتير كبار الأقراص، يطلع شكلهم هيك حلو وصغير. هاي العملية لازم تكون شوي بسرعة عشان ما يبرد الخليط ونحن عم نسكب، لأنه دغري بيجمد السكر. بس في حال برد الخليط وجمد السكر معنا وما رجعنا قدرنا نتحكم فيه، بنرجعهم على نار هادية بين دقيقة ودقيقة ونص ماكسيموم، وبنرجع بنكمل سكب. وأهم شي ننتبه ما تكون نار عالية عشان ما يحترق السكر. وهيك صاروا جاهزين. نتركهم على جنب تيبردوا. وفي حال ما توفرت عنا ورقة الزبدة، ممكن ندهن أي صينية فرن زجاجية مقاومة للحرارة بزيت نباتي ونسكبهم عليها. بهيدا الوقت لحتى يبردوا رح حضر عندي المزيج يلي رح غلفهم فيه. حطيت ملعقة صغيرة من الزنجبيل البودرة، وملعقة صغيرة من السكر البودرة، وملعقة صغيرة من نشا الذرة. خلطتهم مع بعضهم مزبوط، ورح اغلف الحبات فيهم. انا بردوا تقريبا اخذوا بين 15 وال 20 دقيقة لانه الجو عنا منه كتير دافي. بس في حال كان شوب بنتركهم شوي اكتر. بنغلف الحبات فيهم وبنحطهم بمرطبين قزاز، مهم ما يتعرضوا لا للحرارة ولا للرطوبة، وبنحفظهم بالبراد وبيضلوا مدة طويلة. يعني هلأ الكمية منا كتير كبيرة، ممكن يقعدوا 20 يوم بالبراد. وهيك صاروا جاهزين. بحب خبركن انه الصغار والكبار بحبون، وهيدا اكبر دليل. ان شاء الله تكون عجبتكم وصفتنا. واهم شيء اذا كنتم مشتركين بالقناة عنا، ما تنسوا تدعمونا بلايك، تتركوا لنا رأيكم بالتعليقات. واذا كنتوا جداد بالقناة عنا، ما تنسوا تضغطوا على زر الاشتراك او سبسكرايب وتفعلوا الجرس حتى يوصلكم كل جديد.